السلام عليكم، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ واش اخباركم؟ نتمنى تكونوا بالف خير. الفيديو ديال اليوم ان شاء الله غنديروا واحد كونترول كيف ما كتلاحظوا في العنوان. كونترول نيميرو 3 سيمستر 2. هذا الكونترول كيجمع علينا الدرسين الاخيرين اللي في القناه. الدرس الاول اللي ديجا شرحنا ديال سيمتري سنترال، والدرس الثاني ديال باراليلوغرام اي كادريلاتير بارتيكولير. هاد جوج دروس هادو هما ساهلين جدا في الهندسه، فقط كتحفظوا الخاصيات وهذا داكشي اللي عندكم وكيفيه الرسم. والمهم الخاصيات ضروري داكشي تكربتوه مزيان. ما كاينش داك الحساب بزاف، ما كاينش شي حاجه ديال التعقيدات ولا شي حاجه، فقط الفهم والبرهان. هادشي اللي كاين هنا غنعطيكم جوج ديال التمارين غناخذهم لكم من الكتاب. هاد التمارين هادو الا خدمتوهم وفهمتوهم مزيان ما تلقاو حتى شي مشكل ان شاء الله. التمرين الاول غنعطي لكم في سيمتري سنترال، تمرين 33 باج 145. هاد الاكزرسيس هذا نيميرو 33 هو ماشي معقد لا بالعكس. يلا واخا نتوما غيبان لكم معقد، ولكن ملي غتشوفوا طريقه الجواب وكلشي غيجيكم سهل جدا. نبداو الاكزرسيس الاول. كونستروي ان تريانجل ا بي سي تيل كو ا بي كتساوي 5 سنتيمتر، ا سي كتساوي 4.5 سنتيمتر، او بي سي كتساوي 5.5 سنتيمتر. دونك نبداو نكتب لكم لا كيستيون ونبداو الاجابه على كل سؤال. المهم كنشوفوا اكزرسيس نيميرو 1. كونستروي ان تريانجل ا بي سي تيل كو la distance AB est égale à 5 cm, AC est égale à 4,5 cm, BC est égale à 5,5 cm. كتلاحظوا هنا لافونتاج اللي في هاد الكيستيون نيميرو 1، يعني غنذكركم كيفيه الرسم ديال مثلث بحيث كيعطيكم 3 د القياسات ديال لي كوتي بثلاثه كيف كتديروا. المهم كنرسموا واحد الكوتي هي الاولى، مثلا كنختاروا الكوتي ا بي، هو الكوتي ا بي. حنا الكوتي ا بي قلنا كتساوي لنا 5 سنتيمتر، هو الكوتي ا بي. نفترض حيت انا غندير لكم عندي القياس صغير بزاف، المهم غير نفترض هنايا عندنا 5 سنتيمتر، عفوا غندير فيه 10. المهم نفترض عندي هنايا كتساوي لنا 5 سنتيمتر، ها حنا رسمناها 5 سنتيمتر. الكوتي ا بي كيساوي لنا 5 سنتيمتر، الكوتي ا سي كيساوي لنا 4,5 و بي سي كيساوي لنا 5,5. شنو هنا شنو غنديروا هنا؟ ميمكنش ليك تجي ديريكت ودير المسطره وترسم، لا هنا بالعكس غدير المسطره وغدير البركه. غتاخذ القياس ديال ا سي كيساوي 4.5 في المسطره، كتقيسيو 4.5. احنا قسنا 4.5 في المسطره، شنو كتلاحظوا؟ راه اسي كتساوي لنا 4.5. دونك اش غنحطوا الشوكه ديالنا هنا وكنديروا خط داكوغ. احنا درنا الخط ديالنا جا على هذا الشكل هذا. نفترض الخط جانا هنايا، احنا قسنا 4.5، نعاودو نقيسو بي سي كتساوي 5.5. كناخدو عاود المسطره وكنقيسو 5.5. كنعاود نحط ملي كنقيس 5.5 في المسطره، كنعاود نحط داكوغ، كنعاود نحط الشوكه ديالي في بي ردوا البال، وكنزديو الخطين بجوج داكوغ. هنا فين جات ليا النقطه ديالي بالضبط، انا راه فاش درت بالقلم الرصاص كتبان ليا وتما ما غاديش تبان لكم. دونك النقطه اللي بقات ليا هنا هي لو بوين سي داكوغ. هنا كنسيل بخط باش نكمل التريونغل ديالي. احنا كملنا لو بوين سي تري بيان. شنو كتلاحظوا؟ ا سي هي رسمناها 4.5، بي سي كتساوي لنا 5.5. بروميير كيستيون شنو كيقول لنا السؤال الاول؟ construit le point A'
symétrique du point A par rapport au point C. هانتوما كتلاحظوا construit le point A' symétrique du point A par rapport au point C. فين هي le point A فين هي le point C. ها le point A le point C هي كحيت حداكم شويه هنا. المهم طريقه الرسم ديال مماثله النقطه بالنسبه للنقطه. انا غندير لكم هنايا عندنا دو بوين. عندنا ها هي نقولوا بلي راه هذه لو بوين A وهذه لو بوين C. بالرسمو سيميتريك دي بوين A بارابور او بوين C. شنو كنديروا؟ كنطولوا المستقيم ديالنا الذي يمر من النقطه A و C بهذا الشكل هذا. داكوغ. وشنو كنديروا؟ كناخذوا البركار ديالنا وكناخذوا نفس المسافه بين النقطه C و نو بوين A نديروها في الجهه الاخرى. كنحسبوا نفس القياس. ها هي احنا درنا لو بوين اش لو بوين ا بريم. ها هي شفتوا بحيث شتي بارابور او بوين سي. فين ولات سي ولات عندنا الوسط، يعني كتجينا في لو ميليو ديال سيغمون ا بريم. دونك هاد المسافه كتساوي لنا هاد المسافه هادي. داكوغ. يعني غنديروا نفس الشكل عندنا في هنا نفس الرسم ديال سيميتريك دو بوين ا غنديروها عندنا في الرسم. فين هي لو بوين ا فين هي لو بوين سي. ها هما. دونك اش خاص سي تكون لو ميليو ديال سيغمون ا اي ا بريم. داكوغ. دونك اش خاصنا نرسمو سيميتريك دو بوين ا بارابور او سي بارابور او بوين سي. دونك مماثله النقطه ا بالنسبه للنقطه سي. شنو كنديرو؟ كنطولوا المستقيم ديالنا الذي يمر من النقطه ا و سي. كنزيدو كنجبدوه لتحت، ما كنزيدوش نجبدوه لفوق، حيت الا جبدناه لفوق دونك ا ما يمكنش تكون الفوق. هنايا ا راه خاصها تكون لتحت. لماذا؟ خاص سي تكون وسط ديال ا بريم، تكون الوسط ديال القطعه ا بريم. دونك شنو كنديروا؟ كنطولوا المستقيم ديالنا كنطولوه لتحت. داكوغ. حنا كنطولوه جهه لتحت. حنا نحيد هاد لو بوين سي هنا نحطها هنا. شنو كنديروا عاود؟ كناخذوا البركار ديالنا كناخذوا نفس المسافه بين النقطه سي و ا وكنديروا كنعبروها لتحت. الا لاحظتوا كنعبروها الجهه لتحت. ها النقطه ديالي فين جات؟ هنايا. النقطه ديالي جات لتحت هنا. هذه هي لو بوين ا بريم. داكوغ. هذا بروميي كيستيون. حنا دابا سالينا البروميي كيستيون اللي هو هذا. يلا كيستيون الاول. كيستيون كيستيون هي construit le point A prime symétrique du point A. كيستيون B فيه construit le point B prime symétrique du point B par rapport au point C. انتما كتشوفوا كيستيون B. باقي حنا في السؤال الاول مازال ما دخلنا في السؤال. عفوا حنا باقيين دابا في السؤال الثاني. السؤال الاول هو الشكل، كنرسموا الشكل. السؤال الثاني هو اللي فيه اولا فيه A وفيه B. احنا دابا كنجاوبوا في B. كيستيون B قلنا construit le point B' symétrique du point B par rapport au point C. يعني ارسم النقطة B' مماثلة النقطة B par rapport au point C. فين هي B؟ هي هذه. بغينا نرسمو سيميتريك ديالها بارابور او بوين سي. دونك غنحاول نرسم لكم الشكل هنا في هاد الجهه هادي. ها هي لو بوين بي. داكوغ. كاين على هاد الشكل هكا. وعندنا هنا لو بوين سي. ها هي بي و سي. بغينا نرسمو سيميتريك ديال لو بوين بي بارابور او سي. دونك اش بي بريم اللي غنرسمو فين غتكون؟ واش هاد الجهه ولا هاد الجهه؟ غتكون بهاد الجهه بطبيعه الحال. علاش؟ خاص سي اللي تكون الوسط منتصف ديال بي بريم. داكوغ. دونك اش دونك غنطولوا المستقيم. طريقه ديال الرسم المماثله النقطه كنرسموا المستقيم الذي يمر من النقطه بي و سي وكناخذوا نفس المسافه بين النقطه بي و سي. ها هي. كنعبر الجهه الاخرى باش نحاول. ها هي. هذه هي لو بوين بي بريم. داكوغ. هادشي اللي غندير هنا في الشكل ديالي. دونك لو بوين سي هي لو ميليو ديال سيغمون بي بريم. داكوغ. هادشي اللي غندير هنايا عندي في الشكل. دونك اش دونك خاصني نزيد لهاد الجهه هنايا. خاص هاد بي
هاد المماثله ديال تبي اللي غنرسمو مع بارابور او بوين سي خاص سي تكون عندنا نفس في المنتصف ديال لو سيغمون بي بي بريم. دونك اش كنجبدو المستقيم الذي يمر من بي و سي، احنا كنجبدو فيه وكنعبرو المسافه بين النقطه سي و بي في الجهه الاخرى. احنا خرجت لينا لو بوين بي بريم. بي بريم شنو كتلاحظوا هنا فاش رسمنا المماثله ديال هذه وهذه عطاتنا هنا هاد المسافه كتساوي لنا هاد المسافه، وهنا فاش رسمنا المماثله ديال هنا عطاتنا هاد المسافه كتساوي لنا هاد المسافه. داكوغ تري بيان. يعني شنو كتلاحظوا هنا كيساوي لنا هنا وهنا كيساوي لنا هنا. هذه هي القاعده ديال مماثله النقطه. يعني فاش كنرسموا بي بريم مماثله بي بارابور او سي، ردوا البال كاينه واحد الكلمه واحده اخرى. بي بريم هي ليماج ديال بي بارابور او سي، يعني صوره ديال بي بارابور او سي. كنقولوا لها ليماج اولا كنقولوا لها سيميتريك. داكوغ سيميتريك دو بوين بي. داكوغ. ثاني حاجه ملي كنرسموا سيميتريك ديال النقطه فاحنا كنحصلوا على هاد لو بوين سي هي لو ميليو ديال سيغمون بي بي بريم. تري بيان. نمشيو question numéro C. Calcule le périmètre du triangle A', B', C sans mesurer ses côtés. Justifiez la réponse. هانتوما question C. Calcule le périmètre du triangle A', B', C. شوفوا ردوا البال بينا نحسبوا محيط ديال ديال المثلث A', B', C. فينا هو المثلث A', B', C. هنا غنرسمو لكم برسم مغاير بلون مغاير. هذا هو المثلث اللي بغينا نحسبوا ليه المحيط ديالو اولا البيريمتر ديالو. هذا هو المثلث. دونك هذا المثلث اللي رسمنا بالاخضر هو المثلث اللي بغينا نرسمو المحيط، بغينا نحسبوا المحيط ديالو عفوا. قال لي كالكول لو بيريمتر دو تريانغل A', B', C sans mesurer ses côtés. بدون حساب، يعني بلا ما نحسبوا لي كوتي. ماشي تهز المسطره وتقول الاستاذ هذا الكوتي فيه شحال وهذا فيه شحال وهذا فيه شحال، دونك تزيدوا تحسبوا. دونك اول حاجه بعدا شنو هو محيط المثلث؟ محيط المثلث هو يعني مجموع ديال لي كوتي ديالو. هاد الكوتي زائد هاد الكوتي زائد هاد الكوتي. دونك محيط هاد المثلث هذا هو هو الكوتي بي سي، يعني المسافه بي سي زائد المسافه سي ا بريم هنا ا بريم زائد المسافه بي بريم ا بريم. داكوغ باش تعطينا البيريمتر ديالنا. شنو كتلاحظوا اول حاجه خصنا نعرفوا شحال كيساوي لينا هذا وشحال كيساوي لينا هذا وشحال كيساوي لينا هذا، ولكن قال لك بلا جوستيفيكاسيون، يعني خاصك تعطينا واحد التعليل. دونك حنا غنجاوبوا على هاد الكاستيون هذا ولكن باش بالبرهان. داكوغ بالبرهان. اول حاجه بغينا نعرفوا شحال كيساوي لنا هاد الكوتي هذا بالبرهان. عندنا شنو كنعرفوا باللي باللي سيميتري سونترال دو سونتر سي. هاد سيميتري عندنا سيميتري سونترال دو سونتر سي اون جينيرال. شنو قلنا في الخاصيه؟ عندنا سيميتري سونترال اي سيميتري اكسيال. في الخاصيه في البروبريتي ديالنا عليهم بجوج. هنا شنو واش عندنا سونترال ولا اكسيال؟ عندنا سونترال. علاش؟ حيت عندنا عندنا لو سونتر سي. كنهضروا على فقط نقطه عندنا تماثل مركزي، عندنا سونترال فقط. الا كان اكسيال كنهضروا على واحد المستقيم. دونك حنا ما عندناش مستقيم اللي رسمنا عليه هاد لي بوين. علاش رسمنا لي بوين بارابور في الاول كيسيون بارابور او بوين سي؟ دونك لو بوين سي هي سونتر دو سيميتري عندنا. داكوغ، يعني مركز التماثل هو لو بوين سي. دونك حنا عندنا واحد الفيغور هو على شكل مثلث ورسمنا المماثل ديالو بارابور او بوين سي. السونتر دو سيميتري عندنا هو لو بوين سي. عطانا المماثل ديالو هو هاد المثلث اللي عندنا سي بي بريم ا بريم.
داكوغ. دونك اش بينا نحسبوا بالبرهان، يعني خصنا نبينوا للاستاذ بلي حنا فاهمين، نشرحوا ليه شحال كيساوي عندنا هاد لي كوتي بثلاثه. دونك بيان سور هاد الكوتي هو هاد الكوتي، عفوا، وهاد الكوتي هو هاد الكوتي، وهاد الكوتي هو هاد الكوتي، يعني كيتساواو، ولكن حنا خاصنا نبينوا للاستاذ كيفيه الحساب بالبرهان. اوكي داكوغ. اول نقطه غنهضروا عليها، عندنا ا سيميتريك ديال سي، داكوغ، عفوا ا بريم سيميتريك ديال لو بوين ا بارابور او بوين سي. عندنا on a a prime symétrique du h ديال a par rapport au c d'accord. شنو كتقول لنا هاد الخاصيه هادي؟ دونك راه c et le milieu ديال h ديال لا ديستانس a بريم، عفوا القطعه ديال سيغمون a بريم. دونك اش شنو كتعطينا عاود هاد الخاصيه هادي؟ دونك الاولى، دونك الثانيه، دونك اش المسافه سي ا كتساوي لنا المسافه سي ا بريم. شحال كتساوي لنا هاد المسافه؟ 4.5، وهاد المسافه كتساوي لنا حتى هي 4.5. دونك سي ا كتساوي لنا سي ا بريم كتساوي لنا 4.5 سنتيمتر. ها حنا لقينا سي ا بريم شحال كتساوي لينا. دونك نشوفوا النقطه الاخرى في المعطيات اللي كان عندنا بي بريم سيميتريك ديال بي بارابور او سي. اون اوسي اون اش عندنا بي بريم سيميتريك ديال اش دو بي ديال بي par rapport au C. Donc H. Donc C مالها C راها et le milieu ديال H ديال le segment BB prime. Donc H دونك سي بي المسافه سي بي كتساوي لنا المسافه سي بي بريم كتساوي لنا اش. دونك هاد المسافه سي بي كتساوي 5.5. دونك حتى هنا كيساوي لنا 5.5 سنتيمتر. احنا لقينا هنا شحال كيساوي، هنا شحال كيساوي، بقات لينا هنا ديال بي بريم، بقات لينا ا بريم بي بريم. كي غنديرو حتى نقولوها اوتوماتيكمون غنعرفوا هذه قطعه وهذه قطعه. دونك اش شنو عندنا سيميتريك ديال اش ديال واحد سيغمون، شوفي الا رديتو البال سيميتريك دان سيغمون ديال سيغمون ا بي هي سيغمون بي بريم ا بريم. دونك من هنايا من هاد الخاصيه من هنا من واحد وجوج شوفوها عندنا المماثله ديال لو بوين ا بارابور سي هي ا بريم، المماثله ديال بي بارابور سي هي بي بريم. داكوغ. هذه هي الطريقه باش نرسمو سيميتريك ديال واحد سيغمون. الا بغينا نرسمو سيميتريك ديال سيغمون ا بي خاصنا نرسمو المماثله ديال بي بارابور سي و ا بارابور سي. حنا لقيناهم بجوج. دونك اش يعني من واحد وجوج فإن اش سيميتريك ديال سيغمون ا بي هي سيغمون بي بريم ا بريم بارابور سي. داكوغ. دونك اش دونك المسافه ا بي كتساوي المسافه بي بريم سي بريم، والتماثل يحافظ لنا على اش كيحافظ لينا على المسافه، كيحافظ لينا على لا موزور او كيحافظ لينا على لي لونغور دي سيغمون، يعني القياس ديال القطع المسافه.
دونك غنمسح لكم الفوق الا بغيتو تكتبوا الاجوبه. يعني من واحد وجوج عاود عندنا اش؟ عندنا الوغ A B عفوا غنقول لكم alors la symétrique du segment AB. هانتوما فيما تشوفوا هاد الكتابات تعرفوا بلي راه segment AB et par rapport au point C et le segment H هي B' A'. B' A'. شفتوا شنو كيعني لينا؟ غنعاود نمحي لكم هذا الشيء اللي تحت. كيعني لينا بلي اش الا كانت مماثله ديال هاد القطعه هي هاد القطعه، دونك هاد القطعه كتساوي لنا هاد القطعه هادي. دونك حتى هنا كيساوي لنا 5 سنتيمتر. دونك لا ديستانس ا بي كتساوي لنا لا ديستانس ا بريم بي بريم est égal à quoi? Est égal à 5 centimètres. يعني في الاخر اش غنقولوا؟ on conclut que H يعني H la symétrique ديال ABC que la symétrique de triangle ABC est le triangle C A' B'. C A' B'. D'accord? Par rapport au point C. Donc P le périmètre ديالنا est égal à H est égal يعني 5.5 زائد 4.5 زائد 5. يعني خصنا نجمعوا الاضلاع. هو مجموع ديال لي كوتي، هاد الكوتي زائد هاد الكوتي زائد هاد الكوتي هو المحيط ديالنا، هو البيريمتر. داكوغ كتساوي لنا 15. هذا هو البيريمتر ديالنا. كيسيون نيميرو 3. كيسيون نيميرو 3 فيه اش؟ فيه 3 ديال لي كيسيون، فيه ا بي سي. كتبت لكم غير ا بي حتى نجاوبوا عليهم هما الاولين. بالنسبه للكيسيون ا، كونستروي لا دغوات دي، يعني بغينا نرسموا واحد المستقيم دي باسون بار ا، يعني كيمر من لو بوين ا اي بيربونديكولير على دغوات بي سي، وعمودي على المستقيم بي سي. دونك اش نشوفوا الشكل ديالنا؟ شنو بغينا نرسموا؟ بغينا نرسموا لا دغوات دي. هذاك لا دغوات دي يمر من اش؟ باسون بار ا، يمر من النقطه ا والعمودي على اش؟ على بي سي، بيربونديكولير على دغوات بي سي. هذا هو بي سي. دونك بغينا نرسموا المستقيم الذي يمر من ا والعمودي على بي سي. دونك المستقيم اللي بغينا نرسموا ندير على هذا الشكل بحال هكا. دونك بغينا نرسموا مستقيم يمر من النقطه ا وعمودي على بي سي. فينا هو المستقيم بي سي؟ عندنا هو هذا. دونك المستقيم اللي غيمر لينا من لو بوين ا كيكون على هذا الشكل هذا. داكوغ؟ يعني كنرسموا المسقط العمودي للنقطه ا على المستقيم بي سي. داكوغ؟ هذه هي طريقه الرسم. ها هي، ها هو المستقيم ديالنا وكنهبط. دونك كيكون لينا واحد الزاويه قائمه. الا رديتو البال راه عمودي. داكوغ؟ داكشي علاش رسمت بالمثلث، لان خصني نرسم العمودي. هنا كيكون ليا واحد الزاويه قائمه. داكوغ؟ هنا شنو سميتو دي، المستقيم دي. داكوغ؟ بغينا نرسموا المستقيم الاخر
اللي هو ب في كيستيون بي. construire la droite D' passant par A' et perpendiculaire à CB'. شنو بغينا نرسمو؟ بغينا نرسمو D'، يعني لا droite D'. منين كيمر؟ passant par A'. فين هي A'؟ هي هادي. passant par A' عمودي على اش؟ على سي بي بريم. فين هي سي بي بريم؟ هي هادي المستقيم سي بي بريم. دونك اش بغينا نرسمو المستقيم الذي يمر من النقطة ا بريم والعمودي على سي بي بريم. دونك اش هذه هي الطريقة ديال الرسم ديالنا. دونك الا شفتو عندي المثلث صغير نجيب المثلث الاخر. انا جبت المثلث الاخر. دونك هذه هي الطريقة باش نرسمو المستقيم دي بريم الذي يمر من النقطة أ بريم passant par A بريم et perpendiculaire à C B بريم. سي بي بريم هو هذا، وبغينا نرسمو المستقيم الذي يمر من النقطة أ بريم والعمودي على سي بي بريم. دونك اش كنحطو الزاوية القائمة ديالتنا على المستقيم سي بي بريم، ولكن كنبقاو نكحزو حتى ندوزوه من لو بوين أ بريم. هذه هي لو بوين أ بريم. دونك كنرسموه من هنا داكوغ، وكنطولو حيت حنا بغينا ضغط مستقيم. حنا كنطولو، حنا رسمنا دي بريم. هذا هو دي بريم. نعاود نطول مزيان، باش يبان لينا. هذا هو دي بريم وهذا هو دي. تري بيان. احنا رسمنا المستقيمين بجوج، يعني كيستيون ا و كيستيون بي فقط العمودي، يعني بيربونديكولير، مستقيم عمودي على مستقيم اخر. تري بيان. نمشيو كيستيون ديالنا سي. كيستيون سي كيقول لنا prouve que les droites D et D' sont symétriques par rapport au point C. بينا نبينو بان المستقيم دي والمستقيم دي بريم سيمتريك، يعني سيمتريك بارابور او بوين سي، يعني اش متماثلين بالنسبه للنقطه سي. شنو كتلاحظوا؟ نكتب لكم دابا لا كيستيون. باقي حنا في كيستيون نيميرو 3. دونك كيستيون سي يعني سؤال الثالث في سؤال 3. prouve que les droites D et D' sont symétriques par rapport au point C. يعني بينا نشوفوا هاد الدغوات D et D' واش متماثلين بارابور au point C، واش متماثلين بالنسبه للنقطه C. دونك التماثل ديال اش؟ ديال مستقيمين. الخاصيه شنو كتقول لنا؟ مماثل مستقيم بالنسبه للنقطه فهو مستقيم. داكوغ. كيفاش كنديرو؟ بينا نرسمو المماثل ديال هذا المستقيم هذا ا بي بارابور او بوين سي. يعني قبل ما نكتب لكم هاد لي بوين هادو بغيت نرسم لكم مثلا المماثل ديال هاد ديال المستقيم بارابور او بوين سي. هنا الخاصيه كتقول لنا بغيتو ترسموا المماثل ديال واحد المستقيم بارابور او بوين سي. شنو خصنا نديرو؟ خصنا نحطوا واحد جوج النقاط على المستقيم، مثلا النقطه ا و بي. داكوغ. وكنرسموا المماثله ديال كل وحده بارابور سي. بغينا نرسموا بارابور سي كطول المستقيم وكترسم سي ا بريم. هنا بغيت نرسم المماثله ديال بي بارابور سي كطول المستقيم بحال هكا، كتجي هنايا المماثله ديالها هي هنايا. داكوغ. بي بريم. دونك هذا هو المستقيم ديالنا، واخا الشكل ماشي صحيح راه هذا هو المستقيم ديالنا. دونك اش خاصنا جوج ديال النقط باش نرسموا المماثل ديال المستقيم بارابور هاد لو بوين سي. شنو كتلاحظوا هنا؟ عندنا جوج ديال النقط على هاد المستقيم وجوج ديال النقط على هاد المستقيم، وكونوا لينا في الوسط واحد سيميتري سونترال. ها هي لو بوين سي، ها هي لو بوين سي هي السيميتري سونترال ديالنا هنايا. داكوغ. شنو كتلاحظوا فينا هما لي بوين؟ ها لو بوين الاولى المماثله ديالتها هي ا بريم بارابور سي، وها لو بوين الثانيه المماثله ديالتها لو بوين هي هادي. كي غنديرو حتى نقولوها المماثله ديال هاد النقطه هي هاد النقطه هادي بارابور او بوين سي. كي غنديرو حتى نخرجوها في البرهان ديالنا في نظركم، واخا نتوما كاينين حدايا كنقول لكم في نظركم. المهم في نظركم كي غنديرو ليها نتوما كتشوفوا في لا فيديو راه غادي تخيلوا معايا. دونك اش عندنا لو بوين الاولى ولو بوين الثانيه سهله جدا باينه. عندنا اش؟ عندنا
symétrique du point A هي A'. Donc on a A' symétrique du A par rapport au C. D'accord. هنا هاد النقطة ما عرفناش وهاد النقطة ما عرفناش. شنو كتلاحظوا شنو رسمنا حنايا؟ رسمنا اش؟ رسمنا العمودي الذي يمر من النقطة A والعمودي على بي سي. واحد المستقيم عمودي كيمر من النقطة A وعمودي على بي سي. في نظركم شنو هذا؟ هذا راه الهوتور. الهوتور اللي هو الارتفاع. داكوغ. اولا طريقة رسم مسقط عمودي لاش ديال واحد المثلث. داكوغ. دونك اش اون اش هاد لو بوين اش. الا رديتو البال شنو كتلاحظ؟ هاد اش هنا غنسميو هاد لو بوين اش وهنا غنسميوها اش بريم. هنا اش هي المسقط العمودي الا عقلتو عفوا الا عقلتو بالفرنسيه سميتها لو بروجيتي اورتوغونال دو بوين ا على اش على بي سي. داكوغ. لو بروجيتي اورتوغونال ديال اش ديال لو بوين ا بارابور او بي سي و لو بروجيتي اورتوغونال ديال ا بريم بارابور او بي سي هي اش بريم. دونك اش مادام ان عندنا سيميتريك ديال هاد المثلث هو هاد المثلث هذا فان هاد اش راه هي سيميتريك ديال اش بريم. داكوغ. يعني المسقط العمودي ديال نقطة على مستقيم. داكوغ. هو العمودي على ذلك المستقيم الذي يمر من النقطة A. بصفة أخرى يمكننا نقولوا بلي هذا الأوتور ديال هذا المثلث وهذا الأوتور ديال هذا المثلث. داكوغ. دونك اش اي لو هوتور ديال اش ديال المثلث ا بي سي باسون par A. H' est le hauteur ديال H ديال A' B' C A' B' C passant par H A'. Donc عندنا ديجا عندنا باللي راه هاد المثلث وهاد المثلث راهما ديجا سيميتريك مع بعضياتهم. بلا ما نعاود نكتب لكم هاد الكلمه هادي فايته كتبناها في الكيسيون اللي دازت. دونك اش اي دونك اش بريم اي سيميتريك ديال اش يعني مماثله النقطه اش. عفوا ما كيبانش لكم. دونك اش بريم اي سيميتريك دو اش par rapport au C. Très bien. احنا لقينا جوج ديال الحوايج يعني هذه الثانيه وهذه الاولى يعني اش. الوغ شنو كنستنتجو في الاخر؟ كنستنتجو باللي اش عندنا ا بريم سيميتريك ديال ا بارابور او سي وعندنا اش بريم سيميتريك ديال اش بارابور او سي. دونك هاد المستقيم ا اش والمستقيم ا بريم اش بريم راهم متماثلين مع بعضياتهم. داكوغ. راهم متماثلين مع بعضياتهم بارابور او بوين سي. دونك غنمسح الفوق. alors AH المستقيم AH et H' sont H symétriques متماثلين par rapport au point C.
حنا سالينا بلا ما تقولوا المسقيط العمودي البروجيتي اورتوغونال ولا هادشي بلا ما تقولوا. المهم قولوا ديريكتومون الارتفاع ديال هذا المثلث والارتفاع ديال هذا المثلث، وبما ان المثلثين بجوج راهما سيمتريك مع بعضياتهم. داكوغ دونك اش يعني هاد المستقيم فهو متماثل مع داك المستقيم بارابور او بوين سي. صافي سالينا هاد الاكزرسيس الاول. دابا غندوزو للاكزرسيس الثاني. الاكزرسيس الثاني هو عباره عن اش؟ عن اكزرسيس 15 باج 164 164. دونك اش هاد الاكزرسيس هذا فهو سهل جدا على الدرس الثاني. ما تخافوا حتى شي حاجه فيها، فقط دروس اللي هي سهله جدا. باراليلوغرام ماشي شي حاجه صعيبه. دونك غنكتب لكم لي كيستيون. هاد الاكزرسيس هذا فهو زوين بزاف، ماشي على الدرس الاخر ديال لي باراليلوغرام كادري لا تير بارتيكولير. هاد الاكزرسيس هذا غيوريكم كيفاش ترسموا المتوازي الاضلاع. كيستيون الاولى، شنو كتلاحظوا في الشكل اللي عندكم؟ شنو كتلاحظوا في الفيكور؟ كتلاحظوا عندنا واحد الباراليلوغرام سميتو ا بي سي دي. هذا باراليلوغرام مرسوم باليد، يعني ايتي ديسيني امان لوفي، غير مرسوم هكا، فهو راهو باراليلوغرام. كتلاحظوا سميتو ا بي سي دي. عندنا هذا الكوتي ا دي سميت فيه 4، والكوتي دي سي فيه 6 سنتيمتر، ولونغل ا دي سي يعني الزاويه دي كتساوي لنا اش؟ كتساوي لنا 70 درجه. داكوغ. الكيستيون الاولى، reproduis ce parallélogramme et respecte en respectant les indications du dessin. Les indications du dessin. Très bien. قال لك اسيدي عاود رسم هذا الباراليلوغرام، ولكن خاصك تحترم بلي هنا خاصها تكون 4، وهنا خاصها تكون 6، وهنا خاصها تكون 70 درجه. انا غادي نرسم لكم كيفيه رسم باراليلوغرام باش تحترموا هاد القياسات هادو. دونك اش غنمحي لكم هاد الكاستيون هذا، يعني خصنا نرسموا هذا، خاصنا نحترموا القياسات. دونك هنا خاصو يكون كيساوي 4، وهنا خاصو كيساوي 6. طريقه الرسم ديال الباراليلوغرام شنو هي؟ يعني اش كترسم، يعني شنو طريقه الرسم اللي وريتكم بالبركار؟ كترسموا هذا الضلع الاول وكترسموا هذا الضلع الثاني. داكوغ. ومن بعد كتشدوا القياس بالبركار عليهم بجوج، وكتخرج لكم لو بوين الاخيره هاد بي هنايا، ومن بعد كتصيروا الخط. حنا غنرسموا، ولكن خصنا نريسبكتيو بلي هنا كتساوي 4، هنا كتساوي 6، وهنا الزاويه خاصها تساوي لنا 70 درجه. اول حاجه غنرسموا هاد اش؟ هاد الكوتي الاول اللي كيساوي لنا 6 سنتيمتر. 6 سنتيمتر. احنا غنرسموا الضلع الاول كيساوي لنا 6. نفترض انا حيت عندي سبوره هكا ولا مسطره صغيره، نقولوا بلي هنا راه كيساوي لنا 6 سنتيمتر. داكوغ. هنا دي سي راها 6 سنتيمتر. نتوما بيان سور في المسطره تحطوا عندكم داكشي 6 سنتيمتر. قبل ما نرسموا 4 سنتيمتر خاصنا نرسموا الزاويه اللي كتساوي لنا 70 سنتيمتر. داكوغ. دونك اش كنشدوا الزاويه هي الاولى ديالنا كنرسموا 70 درجه. كنشدوا السومي ديال الزاويه، يعني ديك النقطه ديال الزاويه اللي عندكم هنايا كتمشيو كتحطوها على السومي ديالنا، هو هادي السومي الراس ديال الزاويه هي هادي، وكتحطوا الكوتي ديال الزاويه على الضلع هنايا. كتحطوه اش؟ كتحطوه فوق اش؟ فوق الصفر. كتحطوه فوق الصفر. داكوغ. وكتحسبوا 70 درجه، 0 10 20 30 40 50 60 70. ها هي 70 درجه. وكنرسموا هاد الضلع هذا. احنا رسمنا الضلع ديالنا هنا كتساوي لنا 70 درجه. كنشدوا البركار ديالنا، احنا شدينا البركار وكنقيسوا 4 سنتيمتر في الغيقل ديالنا. داكوغ. ملي كنحسبوا 4 سنتيمتر احنا كنرسموها عندنا هنا، ها هي 4 سنتيمتر. احنا هذه هي لو بوين ا، كنمسحوا هاد الزوائد عندنا هنا. داكوغ. احنا رسمنا الاضلاع الاولين باش نشدوا العبار باش نكملوا هاد الباراليلوغرام ديالنا. دونك اش طريقه الرسم ديالنا؟ وهي كالتالي. كنشدوا الحساب ديال هاد الكوتي هو الاول، احنا خدينا الحساب ديال هاد الكوتي الاول، كنمشيو
كنحطوا الشوكه ديالنا في هاد لو بوين سي. ملي كنحطوها كنديروا هنايا واحد القوس بحال هكا بالبركار. داكوغ. كنعاودو نشدو نديرو الحساب في هاد لاكوتي هذا. ردوا البال، شوفوا راه البركار ديالي صغير. هنا كتشدوا الحساب ديال هاد الكوتي كله. داكوغ. وكتحطوا الشوكه في لو بوين الاخرى اللي بقات وكتصيلوا بخط هنايا. داكوغ. دونك فين غتخرج ليا النقطه انا ملي غندير الحساب؟ دابا غندير بالمسطره تقريبا هادي هي لو بوين فين خرجت ليا. اعيد طريقه الرسم. شوفوا طريقه الرسم، كناخذوا العبار ديال هنايا ديال هاد الكوتي هذا. ملي كناخذوا العبار ديال الكوتي هذا كناخذوا الشوكه ديالنا كنحطوها في البوين اللي بقات لينا وكنديروا قوس. داكوغ. كنعاودوا نشدوا العبار ديال الكوتي الكبير اللي لتحت بحال هذا الشكل هذا. الله اكبر. اعيد. كناخذوا القياس ديال هذا الكوتي الاول وكنحطوا الشوكه ديالتنا في لو بوين اللي بقات لينا وكنديروا القياس هكا، كنديروا واحد القوس. كنعاودوا نشدوا، كنخليو هاد لو بوين عاود بوحده ما كنقيسوهاش. كنشدوا القياس ديال هاد الكوتي اللي بقى لينا، كنحطوا الشوكه ديالنا في لو بوين اللي بقات وكنشدوا القياس ديالنا وغتخرج لينا النقطه هنايا. داكوغ. دونك هنا غنسيلو بخط ونكملوا الباراليلوغرام ديالنا اولا متوازي الاضلاع ديالنا. لاحظوا هذه هي لو بوين بي. دونك اش هنا كتساوي لنا 6، هنا كتساوي لنا 4، هنا كتساوي لنا 70 درجه. دونك هذه هي الطريقه الصحيحه لرسم ولكن باش نحافظوا على نفس القياس باش نرسموا هذا الباراليلوغرام. تري بيان. Question 2. En justifiant tes réponses, donne la longueur des segments AB et BC et la mesure de l'angle ABC. Donc, H. Question numéro 2. Question numéro 2. شنو بغينا نحسبوا مع اش؟ بيان سور غنحسبوا مع الجوستيفيكاسيون. بغينا نحسبوا شحال كتساوي لينا AB، شحال كتساوي. بغينا نحسبوا عاود شحال كتساوي لينا BC، شحال كتساوي. بغينا نحسبوا عاوتاني شحال كتساوي لينا لونغل ABC. عفوا بغينا نعرفوا حتى ABC، الزاويه ABC شحال كتساوي لينا. دونك فينا هما اللي بغينا نحسبوهم؟ بغينا نحسبوا اش شحال كتساوي لينا AB وشحال كتساوي لينا. دونك هذا شحال كيساوي لينا، و BC شحال كيساوي لينا، و ABC يعني هاد الزاويه هادي شحال كتساوي لينا. هنا غنذكركم بلي بروبريتي ديال اول فيديو في القناه في الكور اللي لحت لكم على الدرس ديال لي باراليلوغرام اي كادريلاتير بارتيكولير. هنا بغيت نعطيكم لي بروبريتي. البروبريتي كاينين سانك ديال الباراليلوغرام. البروبريتي الاولى شنو كتقول لنا؟ كتقولنا un parallélogramme a un centre symétrique qui est le point d'intersection de ses diagonales. هاد البروبريتي واش غتنفعنا؟ لا ما غاداش تنفعنا. قال لك واحد الباراليلوغرام عنده واحد السونتر دو سيمتري ديال اش ديال سي دياغونال ديال القطرين ديالو عنده واحد السونتر دو سيمتري. داكوغ. هاد البروبريتي ما غاداش تنفعنا. البروبريتي الثانيه شنو كتقول لنا؟ dans un parallélogramme les diagonales ont le même milieu. عنده لي دياغونال عندهم نفس المنتصف. غتنفعنا هاد حنا ما خدمنا كاع بالدياغونال في الشكل ديالنا فاش بغينا نرسموه. دونك البروبريتي الثانيه ما عندنا ما نديرو بها. البروبريتي الثالثه شنو كتقول لنا؟ الخاصيه الثالثه كتقول لنا dans un parallélogramme les côtés opposés ont la même longueur. يعني اش؟ لي كوتي اوبوزي يعني هاد الضلع وهاد الضلع عندهم ميم لونغور. كل كوتي مع الكوتي اللي اوبوزي معاه عندهم ميم لونغور، يعني الضلع والضلع المقابل له متساويين وهاد الضلع والضلع المقابل له متساويين. دونك اش à partir de la propriété numéro 3 dans le cours، يعني من خلال الخاصيه رقم 3 فاش في الكور ديالنا dans un parallélogramme les côtés opposés ont la même longueur. donc H à partir
عفوا à partir du propriété numéro 3, les côtés opposés ont la même longueur. Dans un parallélogramme, les côtés opposés ont la même longueur. Donc, H, AB, كتساوي لينا DC. و H و AD كتساوي لينا BC. Donc, H. إذن AB كتساوي لنا DC. AB كتساوي لنا DC شحال كتساوي لنا 6. وعندنا AD كتساوي لنا BC شحال كتساوي لنا 4. دونك اش عندنا ا بي كتساوي لنا اش بيان سور كنهضروا على المسافه. عندنا ا بي كتساوي لنا 6 و بي سي كتساوي لنا اش كتساوي لنا 4. اش بقى لينا دابا؟ بقات لينا هاد الزاويه هادي. جاوبنا على ا بي و بي سي، بقات لينا الزاويه ا بي سي. هاد الزاويه هادي شحال كتساوي لينا؟ نكملوا لي بروبريتي ديالنا. Propriété 4. Dans un parallélogramme, les angles opposés ont la même mesure. شنو هما les angles opposés؟ هاد l'angle opposé ديالها هي هادي. دونك les angles opposés عندهم même mesure كيكونوا متساويين. وهاد لونغل هادي مع لونغل اللي اوبوزي معاها حتى هما عندهم ميم موزير. دونك مادام ان هادي 70 درجه دونك حتى هادي كتساوي لنا 70 درجه. دونك اش شنو غنقولوا في الاخر باش نحسبوا هادي؟ اش غنقولوا؟ ابارتير ديال اش ديال بروبريتي نيميرو 4. شنو كتقولنا بروبريتي نيميرو 4؟ فان ا بي سي كتساوي لينا ا بي سي. بروبريتي 4 كتبين لنا بلي ا دي سي راه كتساوي لنا ا بي سي كتساوي لنا 70 درجه. دير بالك البروبريتي نيميرو 4 كتقول لنا دون ان باراليلوغرام لي زونغل اوبوزي اون لا ميم ميزور. الا ما كتبتوش الاستاذ ابارتير ديال بروبريتي نيميرو 3 ابارتير ديال بروبريتي نيميرو 4 فان هذه شنو غديروا نتوما؟ حفظوا لي بروبريتي اولا قولوا اون ا بي سي دي un parallélogramme. Donc, le côté AB avec le côté DC sont H ont la même mesure. Donc, أولا اش غديروا؟ on a ABCD. طريقة الإجابة هي هذه. on a A B هذه غير يحسبها لكم الأستاذ بلا ما تقولي أبارتيغ ديال بروبريتي ولا شي حاجة. on a ABCD un parallélogramme. Un parallélogramme. Donc اش المسافة AB كتساوي لنا المسافة DC. AB كتساوي لنا DC. و اش المسافة AD كتساوي لنا المسافة BC. AD كتساوي لنا BC. دونك AD كتساوي لنا 4. دونك حتى بي سي كتساوي لنا 4. داكوغ. دي سي كتساوي 6 دونك حتى ا بي كتساوي لنا 6. دونك ا بي كتساوي لنا 6 اي اش واش بقى لينا؟ دي سي كتساوي لنا عفوا بي سي اللي بقات لينا بي سي راها كتساوي لنا 4. اوتوماتيكمون عندك باراليلوغرام. دونك هاد الضلع كيساوي لنا هاد الضلع، كل ضلع يقابل الاخر فهما متساويان، وهاد الضلع كيساوي لنا هاد الضلع اوتوماتيكمون. تري بيان. بالنسبه للزاويه كي غنديرو تنشوفوها اي اون عاوتاني ا بي سي دي ان باراليلوغرام. دونك ا دي سي فهي كتساوي لنا ا بي سي اي اون ا دي سي كتساوي لنا ا بي سي. بيان سور كنهضروا على لونغل الزاويه كتساوي لنا اش 70 درجه. واش قلتي بلي هذا باراليلوغرام؟ كاين الاستاذ اللي يقدر يتقبلها ما عرفتش حيت هذه باينه من السما ملي كنا كنقراو هذه هي طريقه الجواب. دونك نتوما غيقول لكم الاستاذ وقيلا ابارتيغ ديال بروبريتي 3 ولا الا نسيتي واش الا كاين الاستاذ اللي كيقول لك الا قلتي البروبريتي 1 عندك خطا. من الاحسن تقول ليه عندنا الباراليلوغرام دونك لي كوتي اوبوزي اون لا ميم لونغور. لي زونغل اوبوزي اون لا ميم لونغور. اولا تكتب الا كتبتوا هاد الجمله هادي كتبوا ليه بلي كار لي كوتي
عفوا car les angles opposés ont le même longueur. عندهم نفس المسافة. وهنا قبل ما تقول غتقول les côtés opposés ont les mêmes longueurs. صافي خرج من باب واسع بلا ما تبقى تحط ليه هكا ولا تلف نتايا ولا داكوغ. صافي هادشي اللي عندنا في هذا الامتحان هذا. كنتمنى تكونوا فهمتوه. ما بغيتش نكثر عليكم ولا نزيدكم في لي فيديو لانه باقي عندي فيديوهات ديال خاصني نحطهم لكم عاود ديال الدروس الاخرين اللي بغيتو. دائما كتبوا لي في التعليق شنو الدرس اللي بغيتوني نشرح. كنتمنى تكونوا فهمتوا واستفدتوا مزيان. اللي مازال ما تشارك في القناه يشترك لينا ويدير لينا جيم بيان سور لا فيديو الى عجبكم. الى فيديو اخر ان شاء الله. دمتم بخير.